السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا شلعتوا قلبي، اريد تحدي الفلوس، تحدي الفلوس. اليوم تحدي الفلوس. هوي. واللي يلقاهن ياخذهن اليه. وين؟ والله. العافيه. والله. ويا المحتاج خويا، ويا المحتاج. والله. ايه. اللي يلقى 50,000، 25 ياخذها اليه. 50 بهن. اي. يا بعد روحي. خمسينات اثنين، 25 اثنين. اخوك اخوي. تمام. اخوي. بس اريدكم مثل ما قلتوا لي، اريد تحدي الفلوس، اريدكم بس هذا. تصعدونا هذا المقطع، تصعدونا شي بالضيم بالضيم. بولو، شاركوا، اعجابات، تعليقات حلوه. أخوي. شو اصور لكم، شو اصور لكم بالمقاطع الجاية، تمام؟ يلا حبايب. هسه نبدي، قبل لا ما نبدا، طيب. انا. هذاك ما طلع جاب. لا لا لا. لا لا. لا، هذا خوش. انت واقف، لا لا تبع، لا تبع. يلا نبدي. خلنا كل نبدأ. واحد يختار له خمسة. خمسة. بس او واحدة واحده. زياد انا. واحد. لا. لا لا. زياد. واحد. زياد زياد زياد، مو هيك ترى، يختار خمسه، خلاهن كلهن. عيني. يلا. بالسرعه، واحد واحد واحد. يلا. واحد واحد واحد، بس كل يلا. واحد خمسة. هيك يلا. بالسرعه. يلا. تمام؟ يلا. ايش تختار انت؟ هذا. عبود اختارها. طيب انا اسحب، انا اسحب، انا بدي افوز. اي اوقف، بس مو قبل تسحب. انا بدي افوز. اوقف. انا لا لا. احسب الاكثر فلوس بنهاية التحدي، عنده اكثر فلوس هو الفايز. يلا. تمام؟ يلا. هسه انا. اللي انت لا. هسه انا. انت لا، اوقف اوقف. هسه يلا. أنا. اسكت، خليني اسحب، خليني اسحب. هسه شنو اوقف اوقف؟ الى الله. 10. يلا. 10 10 10، هسه انا 10. عبود. بعد ألف. 9000 لا تلحق زياد. يلا. هسه حسن، يلا اشر على وحده. هاي. هاي. شنو؟ افتحها. لا، ليش؟ فارغه. لازقي. يلا خلينا نختار. هاي فلوس قدام، انا رحت لغالي، شو موديني؟ يلا اختار اختار. طالع قاعدة. بس شوي شوي شيلها. هاي اشيلها. اوقف. يا رب. انت شو تقول؟ اشيل. زياد انا أنت حاط شو عيني عليه. هي خمسة. يا 25 25. حق الله، انا ساعة اختارها بس غيرت على ذيك. يلا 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 يلا. خرب. يلا. ما نحصل بعد. شختار شختار شختار، اختار هاي. يلا. الله. راح اختار لكم هاي، اكو خمسينات لسه ما طالعه. يلا شيل. تطلع هاي ال50. يلا. 50,000، صرت ايش قد؟ 50، 60، 60. حسن اختار لك وحده بس تكون بيها فلوس، مو ما بيها، شلون الساعة. زياد. اختار لك وحده بيها زياد ما فلوس. انا حاط هواي. دوام فارغ. انت اشر لك على وحده. يلا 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 يلا. هاي ما تفيد. انت اشر لك على وحده ما تبين. يلا حسن، يلا حسن، خذنا وقت، يلا حبيبي، يلا خذنا وقت. عبود. يلا. تساعدني؟ يلا، ايه ايه، يلا خذنا وقت حسن، يلا شيلها. حسن اختار هاي، نشوف هاي ايش بيها، ناخذ هاي عنها تطلع فارغة. تطلع فارغة. يلا. الف قصادك. الف. بس ألف. شباب شباب. هسه عبود. هاي اللي عيون متابعين. يا المتابعين. متابعين. ايش صار عندك؟ 51. 51، انا 60 وراح اختار له وحده. اريد اطلع عبود، هذا التحدي اريد افوز غصبا عليك. يلا يلا. شكو تحدي أنت اختار أفوز. هاي اللي عيون متابعين، لا لا، لا، تحب متابعين. لا، لا، اختارها. لا، لا. لا تحبهم، لا تحبهم. انا احبهم، اختار هاي. يلا، حلو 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 حلو، 10 قصر 70. انا ايش قد؟ 70,000، هذا 1000، هذا 51. يا راد ايش اختار لك قد؟ وحده، اشر علي. عم هاي. قوم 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 قوم. تربي ترى توديني على الفارغة. وخر. وخر على متت. يا. يلا يلا. ما طلعت لي هاي. يلا، خمسة خمسة، بعد 50 وحدة هنا. لا لا عباس. والله. زياد. حسن لا، اختار هاي لعيون متابعين، لا ماكو، لازم تختار لعيونهم. اختار. العيون ايه. متابعين. إيه، لعيونهم. يلا لعيونهم. المتابعين. والله هاي ثقيلة. خمسة، يلا حلوة خمسة. ايش قصرت؟ 75، وانت؟ 66، 56. عم والله لا يحكم. حسن سلف. والله لا يحكم. حسن وقف فوق فوق. زيادة طق البيت. وقف وقف وقف، بس وقف لي، ترى كربوع لسه ما طالعة. خلنا نختار هاي. اخوي مت من الضحك بالقران على حسن. وقف وقف وقف. هسه كل واحد هاي مخشوش هاي السالفة. كل واحد وحده. حاطيها لي هنا هنا. لا والله اختار منه. عمي عمي البيزود يلاقينا البيزود. بقى الاثنين انا وحسن، بس سمعوني. يا رب. خلينا نتراهم شوي. زياد زياد زياد. حسن. زياد انت صفيتي، خلنا افرهن لك انا. انت دروجة. 25؟ زياد خلنا بعد فلوسهم وايد. زياد خلنا افرهن لك انا. يطلع من جوة تبين، والقران ما اعرفها، والله ما اعرف هاي ايش بيها وهاي ايش بيها. هو انت راح تختار هاي الثقيلة. يلا هاي وهاي انت. لا، لعيون المتابعين اريد هاي. حسن. 52,000. ايش قد؟ 52,000. انت ايش قاعد عندك؟ انت فايز. انت ايش قاعد عندك؟ انا هاي. انا 70، 75,000، انا فايز اليوم التحدي. قلت لكم انا فوز، انا فزت بعد. لا تنسون الاشتراك وفعلوه full. حبايب. وان شاء الله القادم افضل. اذا تونستوا يعني وتردون هيك تحديات بعد هواي، اصوركم تحديات قد ما تردون، بس تفاعلكم بهذا المقطع تمام؟ صعدوا لي حتى اصوركم بعد تحديات. ايش تردون من تحديات؟ اكتبوه في التعليقات، تمام؟ يلا bye bye.